هذا هذا عليك. هاي شنو هاي؟ هاي ايش قد ايش قد هذا؟ لك تعال ابو شنيور، تعال تعال، شوف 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 ايش قد اكو ناس. ايوه شو هذا واحد بيهم اعرفه. لك ابو شنيور هذا يمكن انت. اوه شو والله؟ اي والله صدوق. هاي شنو هاي؟ هاي شو الناس ملتمه؟ ليش ما تعرف ابو شنيور؟ لا تغشم نفسك. اليوم ذكرى تأسيس تلفزيون العراق اللي تأسس ب 56 مو؟ اي بالضبط، بس أنا عندي معلومة إنه اليوم هم جايين حتى يحتفلون بيك ابو شنيور. اي بالضبط بالضبط. بس ترى يعني صدق يعني جد حلو، زيادة حلو يعني. مشكورين حلو، مشكورين كلش مشكورين. وخر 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 وخر، خلينا نسلم عليهم. مرحبا مرحبا اعزائي الحضور. اوقف اوقف، خليني احكي اول مرة. عاد ليش يا بعد؟ مو اني اكبر منك، زين شوي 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 احترام ابو زعزور، شوي احترام. ما اسمح لك، ما اسمح لك. ليش اني ما محترم عيني؟ لا بابا عيب عيب منه، لك بابا عيب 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 منه العالم، عيب منه العالم، عيب شوي استحي، شوي استحي. يا بندران يا عالم هذولك. لك صدق انت ما تستحي، زين انت صدق ما تستحي. انا لك بابا ابويا العالم اللي قاعدة بالقاعه ناس محترمه، شوفوا شوفوا علماء، شعراء، فنانين، اعلاميين، اساتذة، نساء، اطفال. لك شوية استحي استحي. اي والله صحيح. اني كلش اعتذر منك ابو شنيور. اعطيني راسك ابو زين، اعطيني راسك ابو زين، اعطيني راسك. اشكرك اشكرك ابو شنيور لان انت نبهتني. مرحبا وخر، تعال وخر وخر يلا وخر. مرحبا ضيوفنا الاعزاء. هلا هلا ابو شنيور، هلا هلا. هذا زميلي، انت هذا صاحبي العزيز. شلونك ابو شنيور؟ الاصل انت شلون كيفك ابو شنيور؟ الحمد لله، انت شلونك؟ احنا جينا اليوم على مودك. انا كلش ممتاز معتبر. اشكرك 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 يا عيني، اشكرك اشكرك. انا ارحب بيك وضيوفنا الاعزاء. وروح العجوز هذا غازي الكناني هم قاعد يمك. غازي الكناني وكل الاساتذة على راسي اليوم ما شاء الله، كلها جاية محتفله بيك وبي اني لان انا هم مش. شكرا لك بعد رويحتي رويحتك تربيع في النسبة الثابتة. حلوة حلوة. طبعا ابو شناوي يعني انت جزء تعرف، بس البقية ما يعرفوني. خليني اقدم لكم نفسي، انا اقدم لكم نفسي. تعرفون انا منو؟ منو يتذكرني؟ انا منو؟ ياهو. منو؟ انا ياهو. ياهو ياهو تقولوا ياهو. انا ابو شنيور. ابو شنيور عافية. تصفيق تصفيق يا ابو شنيور، تصفيق تصفيق. حيل حيل تصفيق. زين زين دقيقة، انا ما اخذ مرة. زين زين انا تعرفوني تتذكروني يعني منو؟ ابو زريزير اتهم حقك علينا ابو زريزير. لا لا شو ما حد يذكرك. شنو؟ شنو ابو شنيور حزعني ترى؟ لا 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 طبعا انت ابو زرزور ابو زريزير. تصفيق تصفيق ابو زرزور تصفيق. نعم اليوم عندنا جلسه احتفالية بشخصيتين من جيلين مختلفة، بس ما راح نقول منو. احنا هسه راح نطلب من اخونا الفنان حسين علي عارف يتفضل يدير الجلسة وهو يقول لكم من هم الشخصيتين. يلا هسه اسمحوا لي انا هسه استدعي باسمكم دكتور حسين علي عارف للمنصه. ايش فيكم تصفقونه؟ لكم يستاهل. هسه تسمحوا لنا احنا راح ننسحب، ها؟ لان تعرفون ورانا شغل، بس راجعين لكم. يلا bye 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 bye. في الله.